انتم عندكم الشيعة غيره، عندكم انسانيه؟ ماكو انسانيه. كنتم تقولون امه محمد، احنا تقولون احنا امه محمد. محمد، اللهم صل على محمد وال محمد، يا علي بن ابي طالب. كان غير تقولون انتم احنا امه محمد، غير تقول شيعة علي، شلون شيعة علي؟ وين الاسلام؟ وين امه محمد؟ غير امه محمد شيعة علي بن ابي طالب، اللهم صل على محمد وال محمد، يا علي بن ابي طالب. غير عندكم غير بروسكم، غير ناموس بروسكم، ولكم انا ما متزوج، ولكم زوجوني اهل العمايم، زوجوني الانقاف، زوجوني الحوزات، ولكم ما متزوج زوجوني. شو غير تقول احنا عندنا عمل خيري؟ شلون العمل الخيري؟ غير تقول احنا اهل العمايم نخاف الله، اهل العمايم تخافون الله، والشيعة تخافون الله، امة محمد وشيعة علي تخافون الله، زوجوني. هذا رجال بعد ما متزوج وزوجوني. غير تقول احنا نخاف الله، غير تقول الاسلام، غير تقول احنا شيعة علي بن ابي طالب، غير تقول احنا غيره بينا شيعة علي بن ابي طالب. ولا غيرتكم، كل غيره ما بروسكم شيعة علي بن ابي طالب، لو عندكم غيره وبروسكم غيره تساعدوني وتزوجوني. لا تخافون الله، عندكم خوف الله انتم اهل العمايم والانقاف والحوزات والعمايم والدولة.